سلام سلام كورات خاتاتلتي كما يوئلكم سلام لكم أنا سلامي إكزابير مسكن كانت أنا سلام دلكم ونسكمون سلام كتخون لينا يقول لك زيت بيتي كورات حواتي أم بأركس نير ما أنتي دينا تايكون بزعبانا يوتيوب زخفلني جنزة أم منتي عملو عالخوة تايتي عملو كذا أخوة خال أنا قردمو يوتيوب ورحاوي اللي يخفلك كله ولحنا نزكاز قربا يا قدمي لا قال يصين ديني رجل حدشتي بيتسب لكم سلات موصو يوتيوب سي صبو يخفلو كنده يخفلك ورحي إلكم لحاتتكم لكم لسالكم هي وانا نجرجل ناي يوتيوب زخفلن جنزه أم انت عملو على القوة تاي عملو جزء هو نقرأكم يا قدم من جاريجن كلهم لايك يركم تو بيتسبي لهم لايك بيتسبي لهم دمو سبسكرايب نغورهم بيتسبي نكتخونو بأخبارات يطيقكم كورات حواتي مباركس يوتيوب نعيه انتايو يوتيوب نعيه تقمن دا غديني يوتيوب انت عينت تعرفه له بزح صار دينيو ولا صاريولي بدنب غيره كنغركم يه ناتي سمعكم دمو تناتي جنزل خفلني سمعكم ويقع تناتي نا يوتيوب تقمي سمعكن ابي يوتيوب كتسرحه ابي يوتيوب تقرات غيركن كيسلتخن كتسرحه غيركن يا جين كلهم لايك يترسعوا كورات خاتاتلتي يا نفتوانا قم نغير كاتيه لايك جن اشتوي حديولو قريبه ايه لايك ورو لكم بي حد لايك ورنا ايولي جن بتعمي سلاز فوتكم زقروكم بلايك تو وانا نغرو بمجمريا بمتاي خجمر يوتيوب ورحاوي خفليت خندي خفلكي ليل خنان حواتي ورحاوي خفليت لعلى عسرته تحت عسرة يخفلنيو ولا قبل صغير خمسي تزيول حكن نمرد ذاكل جن بيانس ورحاوي كعسر تخلتن تحتيه هنيو قاونا عليه مني زي خان حشوكني بيتاجين اتوانا نقرت حزال لك انت ايو حسو مستقالي يسرح مستقالي يسرح زنا خالي يسرح وتصيت مال وين يترف بيتاخم زيلخا ابلاي بكفيل خاديو ودي سرح خاديو لخونا مزانا سرح خادي دراما ديو لحواتنا نطقم فيديوهات ناي غزادينا لخونا يكون همزيلخا علي الخاسي بكوف خاسي 10,000 ማለት በጣም ይበዝሕ ማለት እዩ ስለዚህ ለምታየዝ ቪዲዮ ዚ በተረጋጋሚ አው ልኾነ ግዜታት ተሰርሖ ለምታዩ ምንታን ዩቲዩብ ከፈትከን ጸርጸርት ለኸን ሳብስክራይብ ይልዕለናሎ ላይክ ይልዕለናሎ ሰዓት ይልዕለናሎ ተለሐዋቲ ብዙሓት ነይኸን ግን እዩ ኣነ ባዕለይ ንዩቲዩብ يسقلت عمت بتشا بلي دموز قلت عمت مس نعد عرب سرح صعيريه نعد عرب سرح وديه دقاس كبد دقس لاي من اتكو ساعات مليو تن دقاسيسي خلت ساعات ديال 3 ساعات ديال نيرن لمنتاي تسفاك يقرص بقى 4 ساعات ابلاي لا دخمن حد يقول يدقس نيرو لاي من هليس ونا هلو يدقس كم زي الجور الساعات نيرو كل نجر كي تعرخا كي دخمخا لخوانا فتناتات كي رخخا لركب نجر يلي ما تلتس كورات حواتي لم تعيز فيديو زي صرح لهم يوتيوب خفاتا صرحة طقمن له اي بليه بقلتي كين صراح جمرخن يوتيوب مسرح جمرخن يا نتسالاتش خن تركبا ساعات يلعلنا له سبسكرايب يلعلنا له سيرچنا غلي الكن التغرف احواتي لاخاتني يسرح لكم مالتي كالاي تمهارا مالت نا يوتيوب دخام بزح يتككل يفلط ايه لك عد عرب حتى 3 غزانا سرحنا كندي خرت تحليفنا 14 ساعات على يوتيوب لايفنا عنا دوينا 14 ساعات سرحنا حلفنا يوم برقت يخاب بديو سالاتو كاي جين كي تسالاتش خا كي دخم كي زعرخا ليركب نجر سليلا جدن كتسعر لكن نعيش لزدغمنن عخنون كتتقما ينصرح له زي ديكوراتي نا كلن شير ولا فيسبوك نديو نا يوتيوب كنديو
من تلاقين لايك لي خناس نتن حدشتي تبارات اللوا ناف تقرين كتأتوا آتيخن تاكن سرح الخن طرحنا يوتيوب سرح ممكن محاضرات خلايخن بزحات حواتنا نيوا خالي سرحتي خفتي بيتشا بيوتيوب المحاضرة لوين ولا حنا خالي سرح نوسخن بي بيتشا بيوتيوب ناسرح المحاضرة سب بزحلو فلتان مالتيو كانت هاي سرح نوص مسرح خندي أخلنا منا جا ناي جزا من مسرح تاتوك خندي أخلنا كان الخن انت أنا نا أو نهلا خن بنا عرب واي فاي عد عرب أزامد كسفين كفرخن لا يمنع أتخن سلل خنا بتعمل قليل سرحيو كيت سالات خن كتسرحا يو بتحط النايت كن مونت من تنخط كما أوزي متي خن سرح كيت سنة كيت أنا نا نزوزي للسه مسحق كيت خنا خرق الكن كمان أختنارا كل بيجي كل بيدجن كنت خنا أنا أحواتي معري كل خن أب سدت للخن ويها أب سدت للخم آتيهم كمان تتصبينت كنت كويت خانو كابي بزح شجراتي لجلاجلكا بكوف خاصلي سمعوا صحيو أكا دخام يولو قلت أتا يولو ترانسبورت يحتت بك أو جزخا سلازقنا جدًا تعيرهن وكا تعيرهم ولا ودت تقطعاتي خنون لتنستيو بناي مدام واي فاي تعيرهن ساعتهن مليخن مونيتايز غيرهن آتيهن نختتقاما يناغركن مالتيو كم تقدم الورخو ما نمسب تقراي خينو عوي يتبرلو كنزي خافليو بيوتيوب يتقاميه يوتيوب كنزي خافلنيو لبل يتبر عنا يراخي أنا جن سلال طقم الناس خنون تسالاتشخن كيت غدفو بطعم يرفرح لمتاي كابانا ودي أنا حتى عملت ملو بزح فتنا بيوتيوب رخيبية دخيمية مالتي جينا أي حدا قوي تمسكين طقم منه أمتشو تلهو بقى همزة قدي مزور خوسي بيتشا بيوتيوب وجزء خوينهم حوات اليوم سأشيت خوينهم اليوم لقوان يخون بيتشا بيتسا حرتسا خوينهم اليوم بيتشا بيوتيوب المحاضرة وجزء كفيلو مالويم قدف وماز توسخ سراح بيجا بيوتيوب تاك سرح يقولوا أوزي عد مسيخن بق جنزل حس خون بزح الله اللي شرح الطفاو بزح الله احنا سرح جميرنا كلنا سرح جميرنا يخوني كاف سدي ويفا كاف سدت مزيان جين تسالات خن كويت قد فوق بطعم يفرح أوزي مسيخن نزعد للسب وقعات نديان خمزين يلن محقسي كيت خونا بدين بتصيرخن كتاعتا مونيتايز غيرخن حقا وغيرخن تاعتا يوتيوب يناغركن مالتي كورات زراجين لهم عندي دينا ازي مسل عداتنا كنا رافقنا يوتيوب كتخافتنا لبرخن حواتي لا اهلين وسهلين بسلام اتوامو قصريون كل غزي الناغر دولخن كترافاني ويكا دولخن غزي خمصا كفيته بزللات نعاقمي كم زي خففتا سرحكم زي إلى خريكن دلوتي يا مالتي كراتي اسكي تابدي زي عفوتكم واتكم تسفاي قبر هرم عنتي دي ازي مسل يا اني ليس سنين عفهم كلكم قل لايك سبسكرايب يترسعوا حد حواتي وكالو عندين خفيت خلن كم زي كتتقمي كم زي كتقبري في الخاوله زعدي تخفت لن موت تمليسن خالي يبلخا موكرنا يندينا جن أسمعتهم يودوها أو صبوا خفيتها سكت كاميرها لو أو صبوا دريح تصحيرها بيتيوب كت كاميرها خفيتها أريها هيها خالي الخنا نجار الخنا لواين جن دحان كل نجار بسبب لي خنا نركب بجزاير يركبنا تنا يوتيوب تقومنا جيركم له تايتهم لجزء أخدمه أو قصالي بنا يوتيوب نجار تعاني توقيتهم لجزء نكتة عمنا مالتيو كسا عند زي دير خفل كسا عند زي حسوا ناي عوي حت جزء تلخص أو ستة وين هون حت جزء سرح كعادها كل خمس بيت سخان فاس عادها أو قدست هاجر خاين هون تبوق نجار حمل سرحية نجاركم يقولنا لايك شير سبسكرايب نقولكم دما متوعكم أي فليني أنا دما تبوقوا يا طقم لخونا فيديوهات نكسرح دلوتي كلكم بلايك وذكورات حواتي عني اللي سسنين معكم باي باي.